السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وفي احسن الاحوال. كدايرين مع الصحة، كلشي مزيان. اليوم جبت لكم القميجه، كانوا طلبوا مني شي بنات شحال هذا، ولكن مع الوقت ومع سميتو ما صورتش الفيديو. اليوم انا جبت لكم القميجه. كنبداو اول حاجة كنبداو بالفيكول ديال القميجه، كنصلحوه من هاد الجهة ومن هاد الجهة، ومن بعد كندوزو للايدين، كنصلحوا مزيان الفيكول من هاد الجهة ومن هاد الجهة، تنأكد عليها. من بعد كندوزو للايدين، كنشدوا القبضة ديال القميجه، كنصلحوا القبضة هي الاولى، ديك البلاصة فين كتعقد، ومن بعد كنشدوها كنتكيوها هكا كما كتبان لكم في الصورة، كنتكيوها هكا وكنشد من الفوق وانا كنجر وانا كنصلح، انا كنجر وانا كندور وكنصلح. خاص تكونوا دايرين فيها، مع كاين فيها واحد الثانيات خاصكم تحاولوا معاهم باش ما دوك الثانيات ما يتصالحوش عوجين. تنبقى غادية معاهم هكاك، تندور وانا تنصلح، انا كندور وانا كنصلح تنكملها كاملة. من بعد غتشوفوني تما كاينه راني تنيت واحد الثانية وهزيتها، وغادي نقاد مزيان القميجه من حدا الكتاف وداكشي، نقادها مزيان صافي، وغادي نبدا نصلح فيها هكا، وما غنلحقش لهذيك البلاصة اللي صلحتها، ما غنوصلش ليها بالمصلوح صافي، غنبقى غادي عليها هكا هكا تنكملها كاملة، وغادي نقلبها عاوتاني ثاني غنقلبها، غادي نهز هذيك البلاصة اللي صلحت غنهزها بيدي هكاك، وغادي ندير واحد الفراق بيناتها باش نبقى عاقلة عليها باش ما غنوصلش ليها صافي، وغادي نصلح مزيان هكا ثاني كيما البلاصة الاخرى صافي، وغادي نستمر عليها هكا تنكملها، تنكمل اليدين بجوجين صافي، وغادي ندوز دابا اليد الاخرى باش ما نطولش عليكم، انا نخليكم مع الفيديو ما تمشيو فين، راه الفيديو صارح راسو. صافي هنا من بعد ما كملت اليدين غادي نشدها، غادي نخشي الكتاف ديولها، غنخشي على الكتف وغادي نصلح هذيك البلاصة، ديك ال partie ديال الكتاف، غادي نتم غادية معاها حتى هي بشوية بشوية، كندور انا غادي نبدا ندور وانا كنصلح، انا كندور في الكتاف ما غنحيدهاش من ديك الطبلة، انا كندور وانا كنصلح، تنصلح على الكتاف ال partie ديال الكتاف بحدم، غنبقى تنكمل كاع الكتاف كاملين ديولها وما غنحيدهاش من ديك الطبلة، تنكمل القميجه كاملة. الا بغيت تتبعوا معايا هكا راه غادي تمشيو معاها نيشان صافي. كتسرحوا ضروري تسرحوا من هنا ومن هنا، وكتتبعوا بيديكم باش ما تبقاش ديك الثانية، حيت الا بقات ديك الثانية كتصلح وكتصلح متنيه، وخاصكم حتى الا تصلحت لكم متنيه وما بغاش تفك لكم سردوها بشوية ديال الماء. هذا الشيء راه شي مرات كتوقع ليا حتى انا، كتسردوها بشوية الماء وتتصالحوها صافي، ما كتبقى تبان لا ثانية لا والو، وما لا صلحتوها هكاك بلا ما تسردوها كتبقى تبان ضروري صافي. وهنا كندورها هاتو من بعد ما كملت الكتاف دورتها كاملة، دورت القميجه. دابا كنصلح في البلايص ديال العقيد، وغنبقى نجرها وانا كنصلح، انا كنجر، جروا لهنا ما تجروش عندكم، حيت الا جريتو عندكم غلط كتكمش القميجه، غتدفعوها لهنا لعند الجهة الاخرى صافي. وانا غادي تنصلح هاد الخاصات ديال الكتاف حتى هما راه كيتصالحوا من تما صافي. والجنيبات ديولها الخياطة، اي بلاصة غادي خاصكم تصلحوها مزيان. ونخليكم مع الفيديو ما تمشيو فين، راه موري راسو. صافي هنا من بعد ما كملتها غادي نعلقها، وانتم لا عجبكم تعلقوها علقوها، بغيتو طويوها طويوها. وبعدا كاينه خاصكم تخليوها واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق تتبرد باش داك البخار ما يدخلش لكم الماريو ديالكم. ولا ما كانش التصوير مقاد قولوها ليا في التعاليق، ان شاء الله ندير معكم فيديو اخر. ولا عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش تخليو لينا الكومونتيرات ديالكم الزوينين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما ننساوش ديروا like.